والله هاي الصفنه والقعده ماله ما عاد ارتاح لها. والله. ما عدنان. ولا احنا على هذا نريد منه سمكة، شفنا عصبي وعصايح ايش بيه ما اعرف. عازم جماعة عندي. نريد لنا منه سمكة، شفنا وضعه ما تمام، عفته ومشيت. ايش هسه؟ والله ما اعرف. ما تصيح النوى بالله؟ ها يابا. هلا هلا معبد. هاي الصفنه مالك ما عاد ارتاح الاخير. قال يابا ردنا منك سمكة. أوه. سمكة؟ ولا يابا عازمين. نفر. عازمين جماعة عندنا. ما يخالف قال نفر. يابا اربع نفرات، يا نفر، اربع ياكلون نفرات. بالمطعم لو بالبيت؟ لا بالبيت ناخذها سفري. ايش تريد؟ 3 كيلوات هيك لا. بعد. ايش؟ عندي واحدة كيلو ونص، غيرها ماكو. ما تفي ما تفي ولا يابا معونيه 3 تمان. اسمع نصيحتي، مقبلات. اسمع نصيحتي. قالت خالد الله أكبر. مكاني. اي وزن. عزيز الله اكبر، الله اكبر على كل من عصى وتكبر. اللهم تسمع نصيحتي خادمك؟ اي. هسه اعطيك 5 فضل ب5 يشيلك 10 لفات ولا اكل. ما تفيد يابا عازم على شو تقول ختنك عنده مطعم وما عنده مطعم. ختنك ورطت صرت ختنك الخاطر ما ربك. يخالف يا ابني ما يخالف. هي سمكة. والله العظيم من شفتك قاعد غادي بتصمم بالسمك ما ارتاحيت لك. ما يخالف. هي 3 كيلوات ومعونين تمام مع مقبلات وهسه راسي واروح. وزن المغرب لحق على البيت. قاعد معاهم عيب. لا والله تسحيني، عمو. لا تسحيني. غالية. ما يخالف. تغلى علي؟ لا والله ما تغلى عليك. يا هذا هو. بس قلبي ما يعطيني والله العظيم. ما يخالف. هاي. مشيها مشيها. تمشي. بعد ابوسه. 3 كيلوات ومعونين تمام. اعرف اريد اني افد يوم انت تعزمني يابا. أعزمك، أعزمك، أعزمك. والله انت مردانه ودرجة اولى وخوش رجال ورقم واحد وصايم مصلي، بس بيك عيب واحد، ما تخلي ايدك بجيبك، عبالك بي عقربه، الخاطر ربك. عليش تعزمني؟ بس وصل ويلاد خلي حمصون. يابا سووا لي سمكة 3 كيلوات. عليش راح تعزمني؟ اعزمك. عليش؟ على باشا. باشا بالبيت ولا شوي بالمطعم؟ بالمطعم. إيه بالمطعم ياخذون من العالم. بالبيت. ثانوتي بالبيت. بالبيت. نقعد لمه حلوة. ها؟ نسويها غدويه لو عشويه؟ هسه عم تقعد عمتي معانا ويقعدون فلان والشناير والعالم ولايا. قصة السبع. ناكل بس انا وانت بوحدنا. بس انا وانت، انا اصب بيدي. هذا. يابا عمي عازمني على باشا، نشوف يضحك علي مبوريد السمكة لو تمام. لا تمام. والله يعطيني بوسع عجل. عافية يا عمو، احلى سمكة وما عليها مقبلات وكثروا بالطماطه. ثم لما يخلوا لهم السف. دلل عمي.